الرحمن الرحيم ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بعد حمد الله على آلائه والصلاة والسلام على محمد وآله، فإن من أحب الله تعالى أحب المصطفى صلى الله عليه وسلم، ومن أحب النبي العربي أحب العرب، ومن أحب العرب أحب اللغة العربية التي نزل بها أفضل الكتب على أفضل العجم والعرب، ومن أحب العربية عني بها وثابر عليها وصرف همته إليها، ومن هداه الله للإسلام وشرح صدره للإيمان وآتاه حسن سريرة فيه، اعتقد أن محمدًا صلى الله عليه وسلم خير الرسل، والإسلام خير الملل، والعرب خير الأمم، والعربية خير اللغات والألسنة، والإقبال على تفهمها من الديانة، إذ هي أداة العلم ومفتاح التفقه في الدين. أساتذتي الأجلاء والضيوف الأكارم وإخوتي البررة، أحييكم أولاً بتحية عطرة، بتحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن اللغة ليس شيئاً يستهان به، أية لغة كانت ولأية أمة كانت، إذ بها قوامها وقوام حضارتها وبقاء حياتها مدى احتفاظهم بها. فاللغة تجعل ناطقيها في زي خاص، وتجمعهم في فكرة واحدة، وتحدو بهم إلى شعار واحد، شعار سلفهم وشعار مجدهم ودثار كرمهم ونبلهم. فحبنا للعربية وشغفنا بتلك اللغة الكريمة قد جمعنا في هذا الاحتفال العظيم التذكاري، وفي الاحتفال الذي قد جمع بين هؤلاء النبلاء الكرام الذين لهم أياد واسعة وقدم راسخة في مجال اللغة العربية، وبين هؤلاء الطلاب الذين يعشقون العربية أكثر من عشق قيس لليلاه، والذين هم يتهافتون عليها تهافت الفراش على الشموع. وأيضا تبدو ملامح البشر في محيانا، حيث نرى أساتذتنا المبجلين وضيوفنا المكرمين الذين وردوا في مؤسستنا الحبيبة، مؤسسة مركز المعارف، ولبوا على دعوتنا وأكرمونا بقدومهم الميمون وحضورهم المبارك، فشكرا لهم ألف ألف مرات من أعماق قلوبنا وجوف أكبادنا. ويا سادة، إنه لا إنسان بلا لغة، لا سياسة ولا دبلوماسية بلا لغة، لا قيادة ولا زعامة بلا لغة، لا بصيرة ولا تدبر بلا لغة، لا تفكير ولا تفكر بلا لغة، لا تعبير ولا اعتبار بلا لغة، لا جمال ولا أناقة بلا لغة، لا علاقات ولا معارف بلا لغة، بل نقول لا حياة بلا لغة. فلم لا نبجلها ولا نحتفل بها، وهذا يوم عالمي للغة العربية. وأنتم على علم تام أنه تقرر الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية في هذا التاريخ، لأنه اليوم الذي أصدرت فيه الجمعية العامة للأمم المتحدة قرارها برقم 1390 في كانون الأول ديسمبر عام 73 و900 بعد 1000 من الميلاد، حيث أدخلت العربية ضمن اللغات الرسمية ولغات العمل في الأمم المتحدة بعد اقتراح قدمته المملكة المغربية والمملكة العربية السعودية خلال انعقاد دورة 190 للمجلس التنفيذي لمنظمة اليونسكو. وتنفيذا لهذا احتفل باليوم العالمي للغة العربية في هذا التاريخ لأول مرة سنة 2012 من الميلاد. ومن هنا جرت السنة الحسنة
من الاحتفال به في البلاد العربية وبعد في العالم كله، فتعقد الحفلات في المدارس والجامعات وفي الكليات الدينية والعصرية. فهذا البرنامج أيضا سلسلة قويمة من تلك السلاسل الذهبية التي لا نزال نحافظها متى تحالفنا الحياة ومهما ترافقنا إن شاء الله تعالى. أيها السادة، إن القوافل تضل الطريق إذا لم يهدها هاد ذو خبرة واسعة وتجربة كثيرة، وكذا تفوت المقاصد إذا لم تتقدم الحفلة في رئاسة شخصية عبقرية فذة. فيغمرنا الفرح ويغشانا الابتهاج حيث نجد بين أيدينا مدير دار العلوم صفا بجور وممثل جمعية العلماء في راجستان فضيلة الشيخ المفتي حبيب الله النعماني حفظه الله ورعاه. فالرجاء منهم أن يشرفوا دعوتنا بالقبول الحسن، وأرجو التأييد الأكيد بأحد من الإخوان. أنا أؤيد ما قام به الزميل المعقر من الترشيح بكل نوع من التأييد في هذا الاحتفال المنعقد بمناسبة اليوم العالمي للغة العربية. والآن لا أحجز بين أيديكم ولا أضيع فرصتكم، فنبدأ الحفلة بتلاوة الكتاب الخالد الباقي إلى يوم القرار كي نشق الطريق إلى النجاح. فأدعو الأستاذ الفاضل المقري عبد القيوم القاسمي حفظه الله فليتفضل مشكورا، هو يتلو الكتاب برواية ورش النافع المدني.